مرحبا يا جماعة، أنا لين وهذا هو أنمي مع لين. واليوم أخيراً رح نحكي عن بلاك كلوفر وكيف هالأنمي بيستخدم التقاليد الكلاسيكية لأنميات الشونن بس بضيف عليها لمسته الخاصة اللي بتخليه مميز. فإذا أنتم كنتم من عشاق الشونن أو من متابعين بلاك كلوفر فهذا الفيديو إلكم. وهلا خلينا نبلش. خلينا نبلش بأشهر فكرة بأنميات الشونن وهي البطل الضعيف. بلاك كلوفر عندنا آستا اللي بيبدأ كطفل ما عنده أي نوع من السحر بعالم السحر فيه كل إشي. نعرف هذا الشيء صح؟ هذا تقليد من الشونن معروف. شفنا أبطال ضعاف بالبداية مثل ناروتو وداكو من أكاديمية بطلي وكيف لقدام صاروا أساطير. بس شو اللي بيميز آستا؟ هون بلاك كلوفر بضيف لمسته الخاصة عن طريق التركيز على فكرة البطل اللي ما عنده ولا ذرة من السحر. آستا مو بس ضعيف بالسحر، هو ما عنده أصلاً سحر، وبدل ما إنه بيحصل على قوة مع الوقت قوته بتيجي من التدريب الجسدي والإصرار القوي. الأنمي كمان بيقلب فكرة المختار وبيعتمد على السحر المضاد اللي ما حدا تاني بيقدر يستخدمه. وهالشي بيخلي رحلة آستا مختلفة. بدل ما إنه هو يكتسب قوة سحرية تقليدية، هو بيكسر قوانين العالم اللي حواليه، وسلاحه السحر المضاد بيعتبر تغيير جذري في بلاك كلوفر بيخليه يختلف عن باقي أنميات الشونن. هلا نيجي لتقليد شونن تاني، المنافسة. مثل ناروتو وساسكي بناروتو، آستا عنده يونو كمنافس، وبالنظرة الأولى المنافسة بيناتهم بتبين عادية. آستا هو البطل العنيد اللي صوته عالي، ويونو هو العبقري الهادي اللي موهوب بشكل طبيعي. بس بلاك كلوفر بيعمل إشي مميز هون. بدل ما إنه يخلي يونو كشخص معادي ومستهزئ بآستا، يونو فعلاً بيحترمه. المنافسة بيناتهم مبنية على احترام متبادل، وكل واحد منهم بيحفز التاني عشان يصير أقوى. ما في بينهم كراهية أو غيرة. المنافسة بيناتهم تتمحور حول النمو مع بعض. هالديناميكية بتخلي علاقتهم منعشة أكتر مقارنة بباقي منافسات الشونن اللي بالأغلب بتكون عدائية. وما بدنا ننسى يونو بعكس أغلب المنافسين اللي بياخدوا طريق أظلم بضل بطل موازي لآستا. هم على طريقين مختلفين بس نحو نفس الهدف. هالشي بيعطي القصة طبقتين من النمو الشخصي، بيخلي كل الشخصيات مثيرة للاهتمام وجذابة للمشاهدين. وهلأ نيجي لأشهر تقليد بالشونن وهو قوة الصداقة. تعرفوا هديك اللحظة اللي الشخصية بيكسب قوة جديدة من العلاقات اللي بناها. بلاك كلوفر بنشوف هالشي مع علاقة آستا بفريق الثيران السوداء، وكيف الفريق بيوقفوا جنب بعض عشان يتغلبوا على الصعوبات المستحيلة. لكن لمسة بلاك كلوفر هون هي إنه ما بيستخدم الصداقة بشكل سطحي لرفع القوة في المعارك. الأنمي فعلاً بيغوص في القصص الخلفية والشخصيات لكل عضو بفريق الثيران السوداء. شخصيات مثل نويل ولاك وحتى تشارمي بيحصلوا على لحظات تطور شخصية ممتازة، وعلاقتهم مع آستا بتتطور مع الوقت. هم مش بس شخصيات جانبية موجودين عشان يشجعوا البطل، كل واحد منهم بينمو معه، وهالشي بيخلي قوة الصداقة أعمق لأنه بتحس إنه كل شخصية عندها أرك تطوري خاص فيها وكمان دوافعها الخاصة، وكل واحد منهم أساسي لنجاح الفريق. ببلاك كلوفر هالعلاقات بتحسها أكتر واقعية وعاطفية. خلينا هلا نحكي عن بناء العالم وأنظمة السحر. أنميات الشونن غالباً بيكون عندها أنظمة قوة معقدة مثل الشاكرا بناروتو أو القدرات بماي هيرو أكاديميا. بلاك كلوفر بيستخدم السحر اللي مقسم بعناصر وفئات، وهذا الشيء مو جديد، لكن مرة تانية الأنمي بيضيف لمسته الخاصة من خلال استخدام كتب السحر اللي بتتطور مع المستخدم، قوى الشياطين والسحر الممنوع. السحر بكل شخصية مصمم ليتماشى مع خلفيتهم وشخصياتهم، وهذا الشيء بيعطي العالم تاع بلاك كلوفر لمسة مميزة. واللي بيميزه أكتر إنه كيف بلاك كلوفر بيضيف طبقات لأنظمته السحرية مع وجود الشياطين، اللعنات والسحر القديم. العمق بنظام القوة بيسمح باستراتيجيات قتالية إبداعية وبيخلي كل معركة غير متوقعة ومشوقة كمان. وأخيراً خلينا نحكي عن كيف بلاك كلوفر بيحافظ على مستوى الخطر العالي. مثل كتير من أنميات الشونن، الشخصيات بتواجه تهديدات يمكن تدمر العالم، أعداء أقوياء وحروب ضخمة، لكن الشيء اللي بيميزه هو سرعة تطوير الشخصيات وكيف الأنمي بيرفع سقف التحديات بشكل مستمر، وكل هاد بدون ما يطول الأركس زيادة عن اللزوم.
妻毒を消しただと。悪魔の力っつってもお前のは俺が全部叩き潰してやる。آستو فريق الثيران السوداء بيتطوروا دايماً، والأنمي مو خايف يقدم قوة جديدة ليخلي الموضوع مشوق. السرعة بهالأنمي أسرع كتير من باقي أنميات الشونن، وهذا الشيء بيخلي الإثارة مستمرة بدون ما نحس إنه في حلقات حشو. حتى التطور المستمر بيخلي بلاك كلوفر يحسسك كأنه نفس جديدة مقارنة بباقي الأنميات الطويلة اللي بتطول بنمو الشخصيات. وبالنهاية بلاك كلوفر بياخد أفضل جوانب الشونن، البطل الضعيف، المنافسة، قوة الصداقة، المعارك والملاحم، بس بيضيف لمسته الخاصة على كل واحدة فيهم. والأنمي ما بيتردد من استخدام التقاليد الكلاسيكية، بس بيعملها بطريقة تضل مشوقة وجديدة، وبيفاجئنا بتطورات غير متوقعة وشخصيات متطورة وعالم عم بيكبر بشكل مستمر. いいかこんちくしょう。俺は必ず実績を積んで魔法帝になってお前ら全員黙らせてやる。 شو رأيكم انتو؟ كيف بلاك كلوفر بيقارن مع باقي أنميات الشونن؟ خبروني آراءكم بالكومنتات، وما تنسوا تعطوا الفيديو لايك إذا عجبكم هذا التحليل، واشتركوا بالقناة إذا بدكم تشوفوا محتوى أنمي أكتر. شكراً على المتابعة، وبشوفكم المرة الجاي. باي.